هذا الموضوع بالذات اسمه الحقيقي، احنا أسميناه إخراج الناس من الظلمات إلى النور، لكن اسمه الحقيقي أين الطريق؟ اسمه الحقيقي كيف الطريق؟ أين الطريق؟ الفتن الآن مدلهمة مستحكمة شديدة، والطريق ملتبسة، والاجتهادات كثيرة، وأحيانا تكون الطريق معتمة والاختلافات حولها كبيرة. والمسلم الصادق في رغبائه إلى الله، المسلم الصادق في رغبائه إلى الله حاجته الأصيلة أن يعرف أين الطريق، أن يعرف كيف السبيل، كيف يسلك إلى الله عز وجل. وصدقوني أيها الإخوة، هناك فارق هائل كبير بين أن أكلمك مرة عن شارع، بين أن أكلمك في كل مرة عن معلم من معالم الإسلام. مرة أكلمك عن صلاة، عن صيام، عن زكاة، عن حج، عن جهاد، عن حكم بما أنزل الله، وبين أن أجلي لك الصورة باكتمالها بمنهاجها بالنسب والمسافات. كما كنت سأضرب المثل، هناك فارق بين أن أتكلم مثلا عن أن أصف لك شارع، أصف لك مبنى، أصف لك قصرا من القصور، حديقة، ميدان، كل مرة. النهاردة زي كما تشاهدون في برامج الآثار مثلا القديمة، يكلمونكم عن قصر كذا، عن متحف كذا، عن شارع كذا. هناك فارق بين أن أكلمك كل مرة عن مفردة، وبين أن أصف لك وصفا كليا، المعالم والمسافات والنسب، وما هو الصغير وما هو الكبير، وما هو الأول وما هو الذي بعده. هذا وصف يقوم به فقه العقل الإسلامي لمنهج الإسلام. لذلك مراعاة النسب والأولويات والمسافات أمر نحن مقصرون، نحن لا نتحدث فيه. احنا بنعمل ايه؟ احنا بنتحدث عن هذه المفردة، ثم هذه المفردة، ثم هذه المفردة، ثم هذه المفردة. أما العلاقات بين مفردة ومفردة أخرى نكاد لا نتناولها أبدا. ولذلك قوي المسلمون في المفردات، وجهلوا فقه النظر إلى المنهج الإسلامي كيف يجمع هذه المفردات. لذلك نحب أن نتكلم عن المنهاج. ولذلك أنا قلت مرارا، هذا اللقاء بالذات دون أي لقاء آخر حتى أتحدث أنا فيه، اللقاء عن سلسلة إخراج الناس من الظلمات إلى النور اللي هي أين الطريق. أنا عارف أن هناك برامج كثيرة جدا ممتازة، وهناك متحدثون جاذبون للناس، ولكن في هذا اللقاء بالذات أنا لا أخاطب إلا صنفا واحدا من الناس، من ضمن صفاته أنه الذي يترك آلة التحكم الريموت كنترول ويلقي السمع ويصيخه ويكون منتبها ليفهم معالم الطريق كلية وليدركها. ربما في لقاء آخر أتحدث فيه يسمع من يسمع ولا يسمع من لا يسمع، لكن من أراد أن يسمع حول هذا الأمر سيفوته بكل لحظة أو دقيقة تفوت منه بعدا من أبعاد هذا المنهج الإسلامي. لذلك أسأل الله عز وجل أن تكون هذه رابطة بيني وبين هذا الصنف الذي يلقي السمع وهو شهيد وينتبه ليدرك منهج الإسلام وليفهم في خواتيم إن شاء الله قولنا كيف هو المنهج المكتمل للإسلام. وخصوصا أنتم تعرفون، والله أنا لست بحاجة أن أقول لكم حجم المحنة التي يمر بها المجتمع الإسلامي والأمة الإسلامية وأمة المسلمين، محنة الحقيقة شديدة جدا. وما أجمل ما قاله هذا الشاعر الحصيف الحكيم وهو يوصف، قال كلاما، قال: لقد اتسع الخرق. عارف لما يكون عندك ثوب، جلبية، قميص، بيجامة، عباية، أي شيء، وحدث فيها قطع وخرق،
فبيودوه للراقعين، الراقعون الذين يرقعون، يحطوا له رقعة يخيطونه يحيكونه. فقال قد اتسع الخرق والراقعون نيام ويقظانهم حائر. اللي صاحي منهم حيران، ما عندوش، مش عارف يعمل ايه. طيب واللي مش حيران؟ وذو الرأي فيهم، الذي ليس حيران، وذو الرأي فيهم بطيء الخطى بليد المدى عزمه خائر. طب واللي عنده عزم؟ قال وذو العزم جن أنانية، أعجب بنفسه، ده أنا راجل صاحب رأي وصاحي يقظ وصاحب عزم، فجن أنانية وأفسده المسلك الجائر. لذلك يقول قد اتسع الخرق والراقعون نيام ويقظانهم حائر، وذو الرأي فيهم بليد الخطى بطيء الخطى بليد المدى عزمه خائر، وذو العزم جن أنانية وأفسده المسلك الجائر. لذلك كأنه يقول المسألة صعبة، فنحن في هذا اللقاء نحاول ونسأل الله الرشاد والسداد يا رب العالمين، وألا تضل أفهامنا، وأن يأخذ بها إليه بكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. نحاول أن نعلم كيف هي تماما سنة الإسلام ومنهج الإسلام المكتمل في إخراج الناس من الظلمات إلى النور.